كي شنوي مقطع. بوه قجي انا زهير. Dis-moi, t'es marié? Non, jamais, jamais, moi marié. Ça va pas, non, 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 moi, il est seul. سبنيا سبنيا هذه سبنيا يا وداد سبنيا. دقيوس لو كان يجي يقول له انت مازالك صغير، انت صغير ما تعرفش، عندهم كلمة صغير وكلمة المشعل. خلاص زهير نقولها لك من الاخر. نحبك. لا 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 déjà هذا نشفالو من زمان ملي كنت صغير نشفالو شتي 500 اللي كان شاد. معليش انت كان شمانانية ومن تك خوينا هافوس شما هافوس بالدجاج. اتكلم انا حاب يديروا لنا الكودرو. بلاتي جونا لي روح قولها للميم، روح قولها للميم، ما تجيش تقول لي انا ندير لك كودرو. شدي كون كوا؟ لا لا ليش فيجب كان انا وراح لا غرب. Pardon؟ راك مسامح دنيا واخره يا خويا العزيز. C'est quoi ça? Ça veut dire اللي شفا يجيب qui se vient il revient، il revient ما قلت وكان هنا وراح il est là il est là. هو مخرج وحبك تلعب فيلم. لعبت من قبل ولا ما لعبتش؟ لعبت. مع من؟ لعبت مع عبد الله وليد خالتي، عند خالتي حنيفة في الجنان كنا نلعبوا قريدة كي كنا صغار. You mean he's your brother? Father سبحان الله، انا نقول لك father تقول لي brother. Father Hey. خويا كبر معايا تاك حاجة تلفيها لي. Father علاش راكي ديري هكذا father؟ Okay. It's okay. C'est pas possible. يعني كل واحد يدي نصيب. ماما قسمته مامي بالقاسم. الوقت تبدل يا وليدي زهير. الماء خلاص. Déjà سلام برك bizarre دار لك هكذا عم بالي يدير لكم بعرايس. انا ما فهمتش، لا ما همش عايشين معانا كاع في العالم تاعنا هذا. شوف الله يبارك ما شاء الله ونحسبك كذلك. تسكن في الجزائر انت؟ نعم. تسكن في الجزائر؟ ايه نعم. ما تهدرش كيما حنا. سعيد ايه هذا سعيد اقتل واحد دوك انا اقتل واحد. سعيد اللي حوطه اشبو سعيد يماك يزيدات وسماتو سعيد صافي ما يطيحش en panne حتى يموت. جاتني عيني انا كي شفت الكوفيرطا قلت واقل باش نرقدو شوية. هذيك الكوفيرطا نديروها la victime ماشي ليك، هادي حنا les pompiers ما نرقدوش. عندك نار في يدك ما تكملهمش تاكلهم. ما تشوش فيا. القطوطه congelées فيهم دراهم. 哎呀，他在说什么呢？我不管他了。哎呀， حنا البرنامج en HD الحاج معليش هذيك هذيك في واضح واضح اختلاف. حليب كواص بتيبا قهوة فيشي قرعه هديه شري لماماك قرعه ريحه، خالك tricot beau، جدك تقاشر فول على جداتك. راك رايح اليوم؟ هلا قداش؟ Ça dépend. واش من la compagnie؟ انا رايح في 10. واش من la compagnie؟ يعني فاهمك قلت لك انا accompagné رايح في 10 اذا كتب المكتوب. هذا جات primé ولا؟ لا جات زار، جات بالقصرة هكذا. واش من ال vol؟ في بوطي نحسي اسمها بتشيبا. بتشيبا ما نخدمش. Ça va؟ Ça va, ça va. Sorry. استريح استعد يمين دور عاديا. كي نقول لك عاديا طلع يدي كما كنت، عاود عاديا سير اخبط. مانيش نسمع. كان بيناتنا نصيب. واش صار؟ حشيتو شقلي في التمساح، جبت عليه بلافخ طاح وجوزتو انا على بالك على وجه خوالك كبير، شكون خوالك كبير فوالا واش خادم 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 زواجه. كيش نكرمو؟ كرموا يا اخي، اكرام، هديه يعني، هديه اكرام وخلاص، معليش. ماما شيبا عندكم اسمها اكرام؟ انا j'ai pas le temps، انا نستنى فيك، انا j'ai des rendez-vous. Mais c'est pas possible. Mais qu'est-ce qu'il fait ce bonhomme؟ Oh là là.